أنا تعبانة كتير والوجع كل ماله عم بيزيد أكتر. وأنت خايفة مو هيك؟ أنا مرعوبة. طيب إذا طابقت أنسجة شيرين شو بتساوي؟ وصلتك الرسالة؟ أنا اليوم الصبح شفته لسام. شو؟ أنت شو عم تحكي بنتي؟ شيرين ما حدا رح يساعدك أبداً، أنت انتهيتي. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.